السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حبايبي في كل مكان، يا رب تكونوا بألف خير يا رب. النهاردة فيديو جديد وفيديو مهم جدا لكل ولادها مش بيعرفوا يتملوا كويس أو مش بيستهجوا تمام أو بيجيبوا درجات مش عالية قوي في الإملاء. النهاردة بإذن الله هنقضي على المشكلة ديت، بس خليكم معايا كيف نتعلم الإملاء. بعد الفيديو ده إن شاء الله بإذن الله هيبقوا ولادكم ممتازين جدا في الإملاء وفي التهجي وهيحصلوا على اعلى الدرجات. بس يا ريت قبل ما ابدا الفيديو بفكركم تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، واللي لسه ما اشتركش في القناه يا ريت تنوروني وتعملوا كلمه اشتراك عليها كلمه الكل، تفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. ويلا بينا نبدا على طول. كيف نتعلم الاملاء؟ في خطوات بسيطه جدا لو علمناها لاولادنا هيتعلموا ان هم يكتبوا اي كلمه بسهوله جدا وبدون تعقيد، وهيحصلوا ان شاء الله على درجات عاليه قوي في الاملاء ويعرفوا يكتبوا اي كلمه. اول مشكله معانا او الاخطاء الشائعه اللي بتقابل الولاد اللي هم مش بيعرفوا يتخطوها في موضوع الاملاء، اول حاجه معايا هي موضوع المدود عموما. طيب هعلم الطفل الاول، او حتى لو الطفل تعدى مرحله التاسيس، يعني في الصف الاول او الثاني او الرابع. على فكره بلاقي ساعات مشكله عند ولاد في الصف، بلاقي الولاد وصلوا فعلا للصف السادس الابتدائي ولسه عندهم اخطاء املائيه واخطاء مش عاديه، اخطاء بسيطه لكن كتيره جدا. ليه ما تاسسوش كويس في الخطوات اللي انا هقولها دلوقتي؟ اول حاجه اللي هي المدود، المد والممدود. يعني ايه المد ويعني ايه الممدود؟ انواع المد عندي هم 3 في اللغه بس: مد الف ومد واو ومد ياء، 3 انواع من المدود. طيب ازاي بعرف المد؟ لان ممكن اقول للولد مثلا اكتب لي كلمه ساجد، سامع، شاكر. انا بيبقى العيب من اللي هو المعلم او الام، بيقول للطفل مثلا اكتب سامع، ما مدش في الحرف. انا المدود دي يعني حركه طويله. يعني ايه حركه طويله؟ يعني مثلا حركه الفتحه وبعدها الف يديني مد الف. يعني بقول له كلمه سامع لازم امد حركه طويله يا جماعه، اقول له سامع. يعني الحرف اللي قبل مد الالف بيبقى عليه حركه الفتح، طبعا المد نفسه مش بيبقى عليه اي حركات. تمام. تاني حاجة، المد ما ينفعش يجي في أول الكلمة، المد بيجي يا في وسط الكلمة يا في آخر الكلمة فقط. ما ينفعش المد يجي في أول الكلمة. أقول له مثلا كلمة سامع، أمدله سا أهو، فتحت معايا، فتحت الحرف يبقى سا، ومديت يبقى على طول اسمه إيه؟ اسمه مد ألف. طيب عندي مثلا المد التاني او اللي هو المد الياء، عندي كلمه زي كلمه نيل. امليها للطفل ازاي؟ اقول له نيل، ما اقولش نيل كده خطا، هو كده مش عارف يحط ايديه على المد. لكن بقول له نيل، مديت، كسرت الحرف اللي قبل المد، تحتيه كسره اللي هو النون، يبقى كسره وياء يبقى مد ياء، كسرة وياء مد ياء، فتحة وألف مد يبقى مد ألف. عندي مد الواو زي كلمة حقول، ما اقولهوش حقول غلط، اقول له حقول، ادي الحرف حقه في النطق، حقول. انا مديت ايه؟ عملت واو مد ضمة وواو يبقى مد واو. عملت ايه؟ ضمه واو يبقى مد واو. بص قلت ايه؟ حقول، مديت الحرف اللي هو الواو والحرف اللي قبله ضميته يبقى مد واو. طيب فين الحرف الممدود؟ الحرف الممدود بكل سهوله وبساطه في ثانيه واحده. الحرف الممدود هو الحرف الذي يسبق حرف المد. انا عندي المد هنا فين؟ اللي هو مد الف. طيب فين الحرف الممدود؟ اللي هو السين. هنا فين حرف المد؟ الياء. فين الحرف الممدود؟ الحرف اللي بيسبق اللي قبل الحرف المد النون، يبقى النون هنا هو ده الحرف الممدود. هنا فين حرف المد؟ الواو. فين الحرف الممدود؟ هو اللي قبل الحرف المد على طول مباشرة، اللي قبليه مين؟ اللي هو حرف القاف. يبقى أنا لما أدي الكلمة حقها في النطق الولد أو البنت هيعرفوا يكتبوا الكلمة صح. دي أول حاجة في إن إحنا كيف نتعلم الإملاء. الحاجة التانية معايا واللي مهمة جدا جدا برضو
اللي هي الحروف المتشابهة. عندي حروف في اللغة العربية متشابهة، وديت فعلا بتسبب يعني مشكلة كتيرة عند الأولاد وهم بيتملوا، زي حرف الإيه، زي حرف الثاء والسين، حرف التاء والطاء، حرف الذال والظاء، حرف القاف والكاف. طيب الحروف المتشابهة دي أعالجها إزاي عشان لما يجي يكتب كلمة ما يكتبليش الثاء سين، ما يكتبليش الظاء ذال، ما يكتبليش الكاف قاف أو العكس أو التاء طاء؟ أعمل إيه؟ حرف الثاء الفرق بينه وبين السين برجع وأقول برضو يقول الكلمة لازم ينطقها صح للولد أو البنت. أقول له ثاء وسين، أقول مثلا الثاء يبقى لازم أخرج لساني في حرف الثاء. يعني مثلا أقول كلمة ثياب، ثياب ممكن وأنا بقول ثياب يكتبها إيه؟ يكتبها بالسين. هو إيش عرفه إن دي ثاء ولا سين؟ الفيصل بين الحرفين دول فعلا هو إن أنا بخرج لساني في حرف الثاء، وعلم الولد وهو لسه بيتأسس إن حرف الثاء بخرج لساني فيه زي ما قلت لكم قبل كده، في حروف لا ثويه بخرج لساني فيها اللي هي الثاء والذال والظاء. يبقى مثلا اقول كلمه ثياب خرجت لساني، والطفل اخد قبل كده المد والممدود هيعرف يكتبها بمنتهى السهوله ان دي ث، لان انا خرجت لساني فيها. غير كلمه زي كلمه مثلا سمك، سمك ما خرجتش لساني، يبقى هيكتبها ازاي؟ هيكتب سمك كده بالسين. تمام، يبقى الفرق بين الثاء والسين ان انا بخرج لساني في حرف الثاء. طيب التاء والطاء، التاء والطاء برضو زي كلمة تلميذ وطالب، تلميذ وطالب. هيعرف الفرق ازاي؟ انا هقول لكم سر بسيط جدا جربته مع الطلبة وجاب نتيجة ممتازة جدا. الحرف عشان اعرف، لان ده حرف اسمه من الحروف المفخمه اللي هو الطاء، اللي بملى بقي اقول طاء طاء، بملى بقي كده بالحرف. لكن التاء حرف مرقق، تاء تاء. اولا التاء بقوله وانا فاتحه بقي كانه مبتسمه، تاء تاء. جربوا كده تقولوا تاء تاء، مبتسم الوش، الفم كده مفتوح شويه، تاء. لكن طاء طاء البق كده مفتوح لفوق لفوق ومليان بالحرف عشان ده حرف مفخم، طاء طاء. التركه بقى اللي الطالب بيعرفها من يفرق بين التاء والطاء، ده سر بسيط بقول لكم عليه. لو انا محتاره ان الكلمه دي تفهموهم كده ان الكلمه دي فيها تاء ولا طاء، امسكوا الكلمه مثلا زي كلمه تلميذ، سيبكم من الكلمة كلها، تعالوا بس على الحرف اللي أنا شاكة فيه اللي هو التاء أو الطاء، اللي هو تلميذ الحرف تاء، وأكرره بيني وبين نفسي 3-4 مرات. أقول إيه؟ ت ت ت ت ت. خرج إيه الصوت؟ خرج الصوت ده صوت حرف التاء، مش الطاء. على العكس لو أنا قلت مثلا طالب، طالب، هكرر إيه بقى؟ زي ما قلت لكم الحرف نفسه 3-4 مرات في سري. طالب يبقى إزاي؟ طالب، طه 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 طه. ايه اللي اتقال؟ ايه الصوت اللي طلع لي؟ تاء ولا طاء؟ لا طاء، بس اقول الحرف لوحده، اكرر الصوت طالب، طه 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 طه، كده ظهر لي حرف الطاء على طول. يبقى ده الفرق بين مثلا كلمة تلميذ وكلمة ايه؟ طالب. تمام. طيب عندي الذال والظاء كلاهما بخرج لساني فيهم. الذال حرف لثوي بخرج لساني فيه، والظاء حرف لثوي. طب ايه اللي هيكون اللي هيفرق لي بينهم؟ نفس الطريقه دي. هقول مثلا كلمه ذيل، ذيل ذيل. تعالوا عند الذال كده، ذا حرف الذال هو اللي ظهر، يبقى دي ذال مش ظاء، يبقى هكتب مثلا ذيل ذيل. طب الظاء زي مثلا ايه؟ ظالم، ظالم. خلوا الظاء لوحدها، ظا والحرف مفخم. الذال بقي مبتسم، ذيل. دي ظا بقي مفتوح على فوق ومليان بالحرف لان ده حرف مفخم، ده حرف مرقق، يبقى ايه؟ ظالم. تمام. اخر حاجه معايا القاف والكاف، ودي بتبقى برضو مشكله جامده. القاف والكاف، القاف حرف من الحروف المفخمه، يعني اقول ايه؟ قا حرف قوي. الكا حرف مرقق، بقي بيكون مبتسم، بقول ايه؟ كا اقول ايه مثلا؟ كلب،
كلب. قولوا كده الكلمة معايا دلوقتي، هتلاقوا بقكم مبتسم ومفتوح شوية. لكن قلب، قلب، قلب البق مش مبتسم، ده حرف مفخم، ده حرف مرقق. طب تعال نجرب الطريقتين اللي قلت لكم عليها قبل كده. هقول ايه؟ قلب، ق ق ق ق ق، يبقى هي اللي اتحرك، اللي اتنطق الصوت اللي ظهر معايا حرف الايه؟ القاف. يبقى هنا مثلا قلب. هنا هقول ايه؟ كلب، كلب، ك ك ك ك، يبقى ظهر حرف الكاف. يبقى كده فرقت ما بين الحروف المتشابهة، الثاء والسين، التاء والطاء، الذال والظاء، القاف والكاف. وديت كده انا اجتزت يعني نسبة كبيرة من المشاكل الشائعة في اللي بتواجه الطلبة في الاملاء. يا رب الفيديو دوت يكون افادكم. وكمان لو عايزين من اول الاصوات الحروف هتلاقوني سايبالكم في تحت الفيديو، اسفل الفيديو في الوصف تحت في الديسكريبشن، الرابط بتاع تأسيس من الأول من الصفر الحروف وأصوات الحروف والمدود، كل ده بالتفصيل. يا رب لو الفيديو ده عجبكم ما تنسوش لايك كتير قوي، وتعملوا اشتراك في القناة، وتضغطوا على زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد ومفيد. شكرا ليكم وسلام عليكم.